وبما ان رمضان قادم واحنا دلوقتي في شعبان، كل سنة وانتم طيبين، فاحنا برضو بننصح الست الحامل انها تاخد برخصة وما تصومش في رمضان. ليه؟ علشان ما تبقاش عرضة اكتر لفيروس الكورونا. كل شوية تبقى تاخد بق مية، ده بالنسبة لنا هيبقى وقاية من الفيروس. طيب بإذن الله في الولادة هل في بريكوشنز معينة؟ لا خالص. هي كل اللي هنطلبه منها انها تولد ببنج نصفي، وولادة سواء كانت طبيعي او قيصري ديت هتبقى ولادة ميسورة بإذن الله طبعا للضرورات الطبية. لكن البنج ننصح ان هو يبقى بنج نصفي. يعني المسألة ممكن بالنسبة للسيدة الحامل تكون مسيطرة عليها وتكون قادرة انها تعمل كنترول. فاضل طبعا حاجة واحدة، التغذية بالنسبة للسيدة الحامل ده حاجة ضرورية، تبقى تتغذى غذاء سليم صحي علشان تقدر تبقى عندها مناعة كويسة فتقدر تقاوم الفيروس. احنا الفيروس ده هينتشر وهيوصل ل 80% من الناس هيوصل لهم، لكن ال 80% من الناس دول 90% منهم هيجي لهم مناعة، مش هيحصل لهم أعراض. ال 10% بس هم اللي ممكن يحصل لهم مضاعفات، واحنا مش عايزين أي واحدة حامل يحصل لها كده.